يسمى يتمام إهمان ومنور ماس نور الدين أت حمودة ميس نعبيروش ذوين يتوحبسن تمديثا أقلا 26 يونيو 2021. أين اللي ظهرنا كان ورجين أتخمي يون قوسن يعدان غاسما دي قوسن تمدين نكشم الحبس سكن نتسد نكينيو أن بوتيد دي لا كور دو سوبتي دو ليتا إيمي نخدم نسبد لا ليغ الجيريان دي دروا د لوم سكيميو سيكوال النور سيكوال ديال الحباب سيكوال نمسفهم سيكوال نمشنف ثقارية تسدوك لا تقليليت لكن يبغي الحال السام يتوط في الحبس ثقمات ساري يدس نمنور تسين إلا حتمن في اليوم يوكنا ديلي ديكماس دي تكوني تنطيق دي تكوني تنحر تنتا ساو الناس أخطر نسعى تكتوين يمثوان جالسنت إيمي دينا داكن اللي ميرعب القدر نا بالناديس دي خدعان نتموت من الجزائر نا تغناو ستجيرس تغناو ستجيرس أيا جيت سيدت وني خفيد وثيد عيونا أمد بالناديس إلا يسوثور يوكل الجزائر وستيلا راه ما تيلي الدولة حكم من فرنسا دا شو تسعوني مدانا تعور بتنسن ياك تنسن بتنسن ويدي سمسلا في تمازيغ أما ديمير عبد القادر يجان سجاد دي بوجيلن يموتنا في دراس ديال الجرقاس ينوغنا في مجال فرنسا يروح هذا يعيش ترانكيل دي فرنسا ومن بعد دي سوريا أمنور نتقبايليس زوين تيزت و نور الدين حمودة ميس عميروش لو كولونيل عميروش إلان أماكن ذا زمول نتللي ذا زمول نتيزت ذا زمول مجال البطل يضرون دي ثموس تقبايليس دي الوقت من فرنسا دي تمهارسان فرنسا عميروش في غاز من كينيو يساد غير تدارتنا بابا يخدم الشيف دا ريفوج يما تسوي كرا نتلاويل يوكل هاد السبول تيمجوهاد اسميد يوسع عميروش دي الوقت دي عميروش أماكن وسي القرغاس قبايلي تماكن ضربي ثما ستروميت يزمر تيدنيا ستان ديو فيفون دوين يعرف الغشيم خطر يتسمع غف اليوم غف لا جوستيس غف توكدوز غف وغرف يمين تسمى من يدير وقت ديال أجيري ينوخ فلاس و أروبين يتسرقا كيديس ويونواس يسد فدرتنا عندها بابا يتيقفلن يسبوزن دي بجوهات دي دادي يدس تلاوين يخدمنا ديما نتس إجماع يعني يموت السنة اللي عدان سين سكوسن نتس لقيت خيليك ولي ميلا عميروش يتساقس أم نسن أم يوجه هذا النظام نوان تعنيم عميروش مراي يفقس أذي يروح أرو من نور ذكرى يزمرنا توالين يمدانن الوهم يس نغني تكويس ميديوغال الناس وهرا نتسلم من جوه هذا النظام دونك نكاكد ميس نعمروش إلا وين يرسلو كلن دوك المرات اللي بابات منا اسمي ديك شنو الحبس غاف لا ليغ دي دروا د لوم نكمل لك اليوم ندير ار سي دي اسمي دي ظهر تلوث دو ار سي دي خاص يبان شويه الكرانا ماشي نوغال ستزدي ستجمات سمنو غاف سيدت نوغال ندوكي
خاصها غيبدو هو البعض ثقرا أمزيت سيدت تفارد غفمان وغفايا اسمي دينا بلي مير عبد القادر دا خداع مسالي حاج دا خداع بالبلا دا خداع دويد بومدين دا خداع دويد يحكمن ثموت الجزائر ودويد هذا بوم ياكل هو نيك يعني ليطا الجيريان دويد سبدن دي زمولن بغلان بوين نسمان غلان أجيري دونك كرا يفي بنان غاف الكذب يقرا الكيلواس سوين دينا نوردين سي تماو حالة ثقمات سريلين ماشي دا خاطر القبيلي ماشي دا خاطر من النوع يا كان فاينض خاطر لينا تسيدت اما الكذب دينا وتكرار ثانيت نوردين مي نوردين ديون فيديوسان ومن بعد احداث الناس حمزين دي البطل جمال زايد إمغلسن معاك يحبسن دي بقيت لو 22 جوي عدان أبعدان بوسلام أبعدان ان سيرتان نومبر أطاس ديكسن يصدفن الحبس و فكاند لي كونفوكاسيون إواطاس نيمغلسن يوكن أضرحن على لا جوستيس يتصوت تقريبي كات كملن الميدي يتصوتن عمر خوجة بالعيد الفيرس طلب الهدير الفيرس أثان فكاند لا كونفوكاسيون حمو بومدين حبسن بوعزيز الشبيب فكاند لا كونفوكاسيون بوسعد بيشار فكان لا كونفوكاسيون حسين عازم كرا بوين يتوحسبن دا قبايلي زوين يطفل لا كونفوكاسيون رجال رمية نسلا بلي كرا ديك السن أزكا راه نساعدين راه ناويين على الجوج دانستركسيون ومن بعد مساعدين 7 أيام نا 8 أيام ديال البحث الروسي ثقمات السيثانة أما يحمو بومدين أما إبو عزيز أما إمغنسن الماك التصيد السن يا كان مولا شاكويا 40 50 ديك السن ميتش كاع لي كونفوكاسيون يكتو حبسن ثقماتيو ورجين أتصادم كرا عقلي دار 8 سن أم نور الدين أيت حمودة عقل غدا يوكل أنيليم ذات مثل أيا كيما ديفكي إويداكو يبغانا ديلين دي خماسن نذابو مدزايريو أكن نبغون خمسن غافي منسن أكن نبغون شيتن يوذابو مدزايريو دي قبايليين يونواس أدو غادن مكانسن ولا دي سهدسن دي فسيان دي مقرنن من تقبايليس زويد يقلنا الحبس خاص مسا حمدي كرا ديك السن عطاس بويا مازال يسن قلبت الحبس ماشي خاطر إلا كيوكرن إلا كينغال إلا كيسكنبن خاطر دي قبايليين و ذابو أقبايلي غيطفن أن كان ديال الجزائر يفيلو كادن غفايا خدمن 2019 ما تشفعنا لو كونغري يدير دي مستغنم le du 18 au 20 août 2019 أدخل من l'opération Zéro Kabyle كرا قبايليين أنا دينين باللي كيني دا قبايليين إلا هاد السيف إلا قرويس سي دو راسيزم أنتي كابيل à l'œuvre نور الدين حمودة أم بوعزيز شبيب أما محمود بومدين أما الحسين عازم اللي تسوينا كاينين كاف هاف ديك السن ويد ولي دينا سيمونت دو فران إيمان تموت قبايليت
إذ السطور نكوني دي قفلة ميمان اسمه تقبيليس لماك نا أنا ذا قبيلي واعي ماشي دي ثلوثة إذا ندكن الصيادة القبيليين إدي ضاع كرم قبيليين إما ردي بانو قرويس إلا قد سيفقن يسمع يبوظ الدلوان يبوظ الوقت وكود يوكل أزقار دي عقلي الناس نكوني ذات مثلا خاص ونمثورها خاص نمخلف سيستا بوين يعنان إمال نتمور سقفيليس لنويد يبغاني ملاقيم زوين نتيموننت لنويد يبغان نتفيدراليس لنويد يبغان نتمويث la régionalisation, mais السام نكون ياكل مثلا نبغى تمويل تقبيليس تسعون أمكانيس نتلدي أمكانيس لقدر أمكانيس قيسا ودقايا حالتي منت إقلان سفاس. Je le dirais au pouvoir algérien, avec toutes ces arrestations. S'il cherche à se donner des partenaires pour négocier une autonomie qu'il ne va jamais accorder, sachons-le, jamais le pouvoir algérien n'acceptera une autonomie, encore moins un fédéralisme ou autre chose. C'est peine perdue. Il faut que nous disions au pouvoir, comme Karim Belkacem l'avait dit à la France durant les négociations des accords d'Évian. Tout est négociable, sauf l'indépendance de la Kabylie. On peut discuter de toutes choses, des frontières, des modalités, des échéances, des électeurs, de la liste électorale, tout ce qui s'ensuit, mais l'indépendance de la Kabylie est la seule option et la dernière qui puisse être valide pour que la Kabylie n'ait plus de problème avec l'Algérie. Tant que la Kabylie sera à l'intérieur de l'Algérie, elle ne fera que déstabiliser le pays et désigner les Kabyles à la vindicte nationale et à la réprobation générale. La Kabylie ne peut pas vivre ça. C'est un peuple, c'est une nation qui mérite respect. Elle a le droit de siéger aux Nations Unies. Une Kabylie indépendante sera plus intéressante pour les Algériens en termes de droits, en termes d'exemple, en termes de respect des droits de l'homme, que une Kabylie à l'intérieur de l'Algérie. Une Kabylie à l'intérieur de l'Algérie est une esclave. Elle ne fait pas le bonheur des Algériens. Seule l'indépendance de la Kabylie fera de l'Algérie, de ceux qui resteront algériens, des citoyens dignes de ce nom et qui peuvent accéder enfin à la plénitude de leurs droits. Ne croyez pas le régime algérien. C'est un régime militaire. C'est un régime fasciste. Il s'allie avec l'intégrisme. Il s'allie avec tous les fascistes du monde. Il s'allie avec les dictateurs du monde, rien que pour sauvegarder son pouvoir. Nous sommes là pour libérer tout le monde. Le MAC est la solution. J'appelle toute la Kabylie à ne pas se laisser faire, à organiser des marches. Oui, nous avons besoin d'organiser des marches pour dénoncer toutes ces arrestations et pour réclamer haut et fort le droit à la Kabylie d'être indépendante. On va mettre des gens en prison. هذه نغشيها الحبس. لا خاف ناويناك غاويناك الحبس يلا. مي وتسوينا ولاو لنا الحبس. ولاو لنا دان تسيل اليوم. في الدن ياك تسيل اليوم.
ياك تسيمونات تقول تقبيليس ورجين يون الريروس أكا نور الدين ذات حمودة ديما غدا سلاك يتوطفن غا الحباس عقلا يدسن وتنتجرع إلاز ونتجرع إمولان نسن إلاز تيواشو دي نسن وخلا ارتمع بوذاك يتوحبسن غف قبايلت أسا أدنيني ولاش المعك ولاش المار بيكا ولاش اليالكا ثلاث قبايلت عقلي ذا قبايليا وذدو غاك ذي قبايليا سيمونت أتيداويو وذتشلاق في الأول أبا لا ديكتاتور ألجيريان vive la Kabylie libre et indépendante. C'est le merci.